النهارده. خلوني اقدم خالص التعازي الى الكابتن سيد معوض نجم النادي الاهلي السابق ومنتخبنا الوطني الاسبق في وفاه المغفور له باذن الله شقيقه، ربنا يرحمه ويغفر له ويسكنه فسيح جناته. أيضا عايز أقدم خالص التعازي لأحمد نبيل كوكا لاعب النادي الأهلي في وفاة المغفور له والده، ربنا يرحمه ويغفر له. والد كوكا كان أهلاوي وكان واحد من الجمهور الأهلاوي الجميل اللي بيبقى قاعد في المدرجات. نطلب من كل جمهور النادي الأهلي الدعوة لهم بالرحمة والمغفرة.